السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا ونقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على جمال بلماضي بعد المقابلة يطمئن الجمهور الجزائري. من جمال بلماضي يطمئن الجمهور الجزائري بعد مقابله، لما انا واحد من الناس ما نقولش ان شاء الله بربي تكون هذه خطه ولا تكون، المهم تكون خطه ولا تكون، خاطر علاه مقابله ما عجبتناش تاع البارح. سبحان الله، لعبنا امام فريق اللي ما نتعادلوش معاه، امام فريق اللي ما نتعادلوش معاه. ما كان باش تقولنا باللي مقابله كانت مليحة ولا كانت منا كيما ماجر، ما تبقاش ديرنا كيما ماجر. مقابله كانت كي والو يا سي بلماضي، باش يكون على بالك ونكون في علمك باللي المقابلة كانت كي والو، كان لا خطه باينة هكا، ما كان حتى حاجة باينة. نهضروا صح، ما كان حتى حاجة باينة، لعب هماجي، هما مبلعين وحنا نلعبوا تاع في الكاجا في الكاجا في الكاجا في الكاجا. هذه هي، رانا نحوسوا على على بالكم رانا نحوسوا على ال résultat مهما كلف، غير هكا ال résultat وصحيح، اربح contre تونس، اربح contre منا، اربح منا، نحوسوا على ال résultat. بصح الجانب الفني ما كاش، ما راش كاين جانب الفني. لازم نفهموا الجانب الفني من بعد راح كور كيف ما كاش جانب الفني، ما راناش الفريق الوطني ما راش يمتع في اللعب، ما راش يمتع في اللعب. لازم تفهموها هذه. رانا نعرفوا ايش بيها football، ما نعرفوش بزاف، ما كاش المتعة في اللعب، المتعة التنوع في اللعب، في الهجمات، في الدفاع، في الرغم ما كاش. دير كيما سي بن عمري يكذبها كيما يكذبها يطلع هذيك راحت سي بن عمري. يا دوك ال défenseur تحسبها meneur de jeu سي محمد تاع كي يخرج بالبالو ولا يا ما كاش هذيك تاع طلع تاع بكري، طلع سبل، طلع سبل، هيا طلعوا كاع، ما كاش هذيك بالو تخرج من عند ال gardien تخرج. لازم milieu terrain ما شناش باش تقولوا لنا باللي قديوره ما قديوره، لازم تفهموا حنا ماناش ضد اللعابه، رانا نهضروا في صالح الفريق الوطني الجزائري. خاطر على بزاف يدخل لك يقول لك انت تكره، لا لا لا، ما كان الجانب الفني. انا كاين صح، كاين مناصر اللي يفرح صح، فرحت منا لعبوا صح يلعبوا، بصح شتي لا نخمو غدوه ان شاء الله. mais تلقى السينيغال تخمم، لازم تخمم، لازم واحد يخمم غدوه ان شاء الله. كينيا تغبنك، هذا اللعب اللي لعبناه كينيا تغبنا، كينيا تغبنا والله العظيم. يا كينيا الا ولينا نسلكوا في رسالنا بالكم غالطين. كينيا عندها milieu terrain، عندها deux و trois تاعها مهابيل، والله لهبلونا من رسالنا الا ما كناش متركزين مليح وكلش، والله لهبلونا. روحوا شوفوا ال milieu terrain، انا نهضر لكم، شوفوا ال milieu terrain تاع كينيا وشوفوا ال deux و trois تاعهم، la gauche ولا droite تاعهم، راسك تهبل من راسك يا سي محمد، تحسب طيارات طالعين مهودين. انا نقول لكم باش خاطش علاه البارح المقابلة تاع البارح، ما انا ينبغي غدوه، ينبغي نهار المالي ان شاء الله بربي تكون كلش مغاير، يكون كلش ونديروا نتيجة في طول، نعاودوا نردوا الثقة للانصار، باش يعاودوا يردوا الثقة للانصار ويردوا الثقة لروحهم. خاطش علاه ال moral راه zéro، ال moral راه zéro. باش نهضروا هذه حقيقة رانا نهضروا فيها، ما نكذبوش، لازم ما نكذبوش على رواحنا. أدلى الناخب الوطني جمال بلماضي بتصريحات لوسائل الإعلام بعد نهاية ودية بوروندي سهرة أمس بالعاصمة القطرية الدوحة، أين طمأن الجميع، وين طمأن الجميع جماهير الخضر تحسب لعرس القاري. بلماضي أكد أن أشبالي سيكونون جاهزين للقمة المرتقبة ضد كينيا في الكان، بحيث قال كل سعيد بالمردود المقدم ضد بوروندي، خاصة أننا عملنا كثيرا منذ انطلاق التحضيرات بسيدي موسى، كما أننا وجهنا منافس عنيد ولم ينهزم منذ فترة طويلة. عاود يا بوروندي جمال خويا، عاود يا بوروندي يا جمال، الشيطان بوروندي الشيطان، دخلوا الناس هذه تاع واجهنا فريق عنيد. راكم تقول ماجر حسن شعره، تقول غير ماجر ولا عندك وافر قلع شعره، الله يرحم. انا ديما تقولوا الناس تاع نادي عنيد، ما كاش هذا فريق عنيدة. يا انت راه عندك كيما يقول لك احسن لاعبين، لازم تستغلهم، لازم تستغلهم سي محمد. ما كاش هذه تاع عانينا امام فريق لم ينهزم منذ مده طويلة، ما كاش هذه. انت عندك لاعبين في القمه، وما عندك لاعبين في القمه، لازم تستغلهم، لازم تستغل، لازم من تحط التشكيلة المثاليه. حنا ن demandو ان شاء الله بربي نهار المالي تحط لنا التشكيلة المثالية اللي غادي تدخل بها، اللي غادي تلعب بها، ما كاش لا رجوع. وين اضاف: فضلنا المواجهة بوروندي لاننا كنا نبحث عن منافس يعرف جيدا كيف يدافع. وين تحضيرات لموقعة كينيا في الكان، تفكيري منصب على هذه المباراة وسنعمل بكل قوة لكي نكون جاهزين ونحقق بداية مثالية في كأس أمم إفريقيا. إن شاء الله بربي ماذا بينا حنايا، ماذا بينا إن شاء الله، علاش لا؟ ماذا بينا نربحوا، ماذا بينا نجيبوا كأس إفريقيا، ماذا بينا إن شاء الله بربي نروحوا أبعد نقطة، ماذا بينا نهرسوا بزاف les FAF، نهرسوا بزاف، تعاودوا تردوا كيما يقول لك، تعاودوا تردوا الهيبة للفريق الوطني الجزائري. كي تروح demi-finale ولا تروح خاطر غير demi-finale، صحيح راك في الفايده، demi-finale مليحه، demi-finale راك رديت الاسم تاع الجزائر، راك رديت الاسم تاع الجزائر. توصل demi-finale، ça y est رانا ردينا الاسم تاع الجزائر. هذه هي، حنايا نوصلوا demi-finale كل شغل رانا ديناه demi-finale، وإلا روحنا la finale وجبنا الكاس، لا ما نقولوش لا، ما نقولوش لا، ما نجيبوهاش، نلعبوا حتى اخر دقيقة ان شاء الله بربي. حنايا ماذا بينا، حنايا ما حنا كيما يقول لك، حنا كمناصرين نبغوا بلادنا، نبغوا نهضروا من خاطر علاه مناصر هذا هو، راكم شايفين في رواحكم، راكم تشوفوا المناصر هذا هو المناصر، يعاير l'équipe تاعو، يعاير président، يعاير اللعابه. غدوه ان شاء الله يربحوا، تصيبوا هو الاول يجري بالاعلام. انا فانيك عقليتي كيما هكا، ننتقد الراخر، بصح شتيلا من بعد من نشوف كيما كنربحها ونشوف منا نفرح. انا كنت contre سليماني 2014 كلش، بصح mais ماركا contre الروس انصرعت فرحت، هذه حقيقة نقولوها. بصح شتيلا جمال خويا، هضره تاع بوراندي، تلاقينا بفريق عنيد وفريق من انت شتو عنيد، حنا شناه ماشي عنيد، شناه قاعد لك الرولي ويدافع ولعب لك les contre-attaques ومركالك وخرجنا match nul. تنحسب بلي match nul، تنحسب هدف لهدف، ما تنحسبش فريق هدف ضد فريق عنيد، ما تحسبش هذه في كرة القدم. ما كاش عندك لاعبين تاع بوراندي ولاو يتصوروا مع محرز اخويا، هانو الشيطان. انت باش لعاب يجي غير بستون يجي يتصور معاك، اما يسعى ما يسعى على بالك محرز غير يوقف بزاف. راكم غالطين يا جماعه، راكم غالطين بزاف. على اللي قلنا اللي والو، مكاش كيما يقول لك لا رجوع، لا رجوع، مكاش كيما يقول لك تبريرات. على بالنا بلي جمال راه وحده، على بالنا بلي زاتشي هنايا راه هايم، حاكم الدم قاعد يعس في قبل قبله وانت يهدر في بالقبله، واحد يعس منا واحد يعس منا، حنا على بالنا بالصوالح. بصح شتيلا انت كي تدخل لل terrain راهي عندك كيما يقول لك احسن لاعبين، احسن لاعبين. انا بالخماسه ماذا بيا هذا بالخماسه كاع ما جبتوش، ماذا بيا كل واحد جبت اندي، راه عندك milieu terrain، كل واحد جبت اندي وصايك خليه قدامي يدردك. انا شنا راه اخر كيسموه بونجاع، بونجاع ما بونجاع غادي ما يدير والو، بونجاع ولا يبين ولا يطلع علاه غبنونا، علاه mais ماركينا ال but، mais ماركينا حنا ال but هما على بالك بونجاح ولا يطلع حتى لل centre يحوس يجيب البالون، هما ولاو يطلعوا ولا كلي شغل يلعبوا لنا ب 13 منا. عطال ولا يطلع ولا يصدم في محرز، ما ولاش كل واحد ما ولاش يستغل في الفرصة تاعه، ولينا خاسرين زوج. يا ماشي زعاقه، روحوا شوفوا ال partie كيفاش، يا ماري زعاقه. بلايلي ملي لعب première mi-temps مليها ما كاش كاع، لعب نص mi-temps مليها ما كاش كاع. ما كاين لو الشيطان. جمال بالماضي لعب بالتشكيله المكتمله، اللي يقول لك التشكيلة المكتمله ما كاش normalement ما كاش كاع. خاطر علاه غادي ينتقدوك غير نتايا، غادي تشوف هاد الناس غادي ينتقدوك نتايا، وتشوف كيفاش راهو كيسموه جمال، كيسموه هذاك زاتشي، كيفاش يقارع لك في الدورة مع الصحافة صحابه. تشوف كيفاش راه رفيق واحد راه شر لك، قال لك باللي كاين شياته تاع زاتشي، غادي تشوف شياته تاع زاتشي، غادي ما تامنش راسك، كليت معاهم وشربت معاهم وغادي يدوروا عليك. خاطر عليه يحوسوا على المصالح تاعهم، يحوسوا شكون اللي يعطيهم الدراهم. الو هاش نعطيك la somme شحال في الشهر، ايا ابدا. كيما داروا هذا ماجر وداروا عليه، ماجر هما جابوه هما داروا عليه، باش ندخلكم في راسكم. حنايا في الاخير شنو نقول لكم؟ تحيا الجزائر، ورانا هنايا، معلومة اللي تبان رانا موراها. صحيتو.